اتفضل. استاذ جمال عايز حضرتك. اهلا جمال عزم ابو العزم. ازيك يا دكتور؟ وحشني. فينك يا راجل؟ ازيك يا حتوم؟ وحشني نن وعين القلب اتفضلي انت. اتفضل يا جيمي. شكرا يا ست الكل. ازيك يا دكتور حاتم؟ الله يخليك. انت عامل ايه؟ قول لي اخبار دكتور صلاح ايه؟ الراجل ده انا زعلان منه اخر حاجه. ليه بس؟ تصدق يبقى صاحبي وعز اصحابي وما شوفوش يمكن من سنه. معلش اصل هو مشغول، ما انت عارف صلاح بيحب الكيمياء قد عينيه. يا راجل والله حد يشتغل في الحكومه؟ لا لا لا، انا زعلان من اللي بيعمله في نفسه قوي. ده انتحار بالبطيء. والله انا معاك اهو. ربنا بقى يهديه يا رب. هو يا رب كده. يا رب. قول لي انت اخبارك ايه يا شقي؟ مش خير يا حاتم. ليه بس؟ اصل انا اتجوزت والمدام حبلة في شهرين. هي بقى مش عايزه البيبي ده عشان عايزه تقعد معايا اطول فتره في شهر العسل، يعني زي ما انت فاهم. جهاد يعني؟ اه. لا دي سهله، ما تقلقش منها. ربنا يخليك يا حاتم. بس انت بقى سالت بره عشان تعرف تكاليف العمليه دي كام؟ ما انا مش عايزك تشغل بالك من ناحيه الفلوس دي خالص. انا عارف انت هتعملها لي ببلاش طبعا يا حتوم. ايه يا عم الثقه الجامده قوي دي؟ بص بقى يا جيمي، انا في الحقيقه باخد في العمليه دي مبالغ كبيره شويه، بس عشان خاطرك انت انا هاخد 5 بواكي. 5 ب5؟ ليه يا حاتم؟ والسيره والجيره والعشره. انا هاخد المبلغ ده عشان خاطرك انت بس. ما انت عارف العمليه دي خطيره قد ايه، ده غير ذنبها كمان. يا عم ان كان على الذنب انا هستغفر لك، ما تقلقش. اشتري مني خد الكلام الصح. انت تاخد باكوين دلوقتي وتاخد باكو بحاله بعد العمليه. لا هاخد باكوين بعد العمليه وربنا يعوض عليا بقى. يعوض عليك يا ابن اللعيبه حاتم. ما هو ملعبك، ما اقدرش اتكلم. اللي تشوفه ماشي. بالنسبه للنرس بقى منين؟ من القلل يا شقي. واضح رجليها صاب قناوي.